الصندوق الصندوق cadeau دي مع ربي يجي. وهكذا ما كان والو. وهكذا ما كان والو. اما اماش كمال، على بالك باللي قريب ما ريبونديتش عليك، ما عرفتش ال numéro. تامن ال numéro؟ لا لا، ما بدلتش ال numéro، راه التليفون اللي بدلته فقت لكم ماشي la même qualité parce que تاعي en panne، سلف تاع صاحبي بني هذاك تاع تليفونات كان يخدم تليفونات، بعد حلو تاع زلبيه، حل مع زلبيه ومن بعد غلقوا له، عاود غلق، عاود ولا les portables، كل خطره يقول لي ها هي la carte mère، عاود la carte mère، ها عاود ال connecteur، وهاد الخطرة قالت لي la batterie. ها هذه ما تكون غير la batterie، صرات لي déjà. نقول واش دير لها؟ عضها ولا نقول لك غليها في الماء وملح ساعتين تولي جديدة. هات مسخرة حبيبي، هات مسخرة، انا نستاهل، انا نسقسي عليك نستاهل. déjà انت واش راك دير في السطح تما؟ راك كنت تلبس غير هذيك la cape تفرفر كيما سوبرمان. انا سمعت في la météo باللي قال لك العشية دي فيها الريح، مالا طلعت ناسيوري القصعه وراي ال11 نهبط نضرب فيها sieste super longue durée، نوض على 7:10 نسيب لي الشروق ونضحك عليكم. واش نضحك عليكم؟ نشبع عليكم ضحك. واش نتمنى لك اخويا؟ ان شاء الله يروحوا لك كاع les chaînes، تبقى لك غير la chaîne تاع الحيوانات تتفرج فيها، غير هذوك اللي تفهمهم نتايا. هيا صحيت. وهكذا ما كان والو. الو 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 الو. زهر الدين خويا العزيز، على بالي انت هو العبقري وانت هو الفاهم وانت هو المخ في التكنولوجيا، الله يخليك عندي مشكل راح لي ال réseau. ايه مزيان اللي عرفتوا قيمتي وراكم تهضروا. عافاكم بلي تصوى لكم الدابزين عليهم signal champ connexion réseau، غيبانوا لي صواح تاع بزوز. انا هربت عليكم بزاف، انا راني نخمم في la nanotechnologie، راني نخمم في la télédéporation، la coronisation، شغل الصوالح كاع اللي فيهم nation logie. هادو راني سمحي لي انا وانتوما ما راناش، شغل راني هارب قرن 24 وانتوما القرن 20، ما نقدرش communiquer معاكم. ايه على بالنا بلي انت حاجة كبيرة، وعلى بالنا بلي انت اللي تفهم، وعلى بالنا هادي نهار كان تزوخ بروحك، خلاص على بالنا بلي دركا اولي نقولوا راح لنا ال réseau، نقولوا راح لنا زهرو. راكي قلتيها، شديري في ال réseau، راكي حكمتي زهرو. اوه صامت انت واقيلا عن بالك صح. صعب مراد. الو الو. ماك تسمع؟ ماك تشوف؟ الو. هدر هدر هدر. ايو. الو. connexion تاعك ما يسمع فيك. الو راه ما كاين والو. الو مراد، مراد. زهرة ماشي. واش كمال تلفتها لي خويا، على بالك راه كل يوم تعيط ب numéro. علاش صاحبي انت ال numéro اللي راك تعيط به ال numéro تاعك؟ حاضر كما دير في السمير، حاضر كما دير في السمير. ها كملتوا لي كاع les unités وال connexion، نهضر معاكم صباح وليل، هاني نهضر من عند الشيبانيه. ملي شفالك هكذا انت لو كان يعطولك talkie walkie تقول لي ما عنديش les unités. اسمع، انا على بالي بحاجة، مادام كاين الكورونا ما كانش ال réseau، افهم. شوف احبيبي انا نسقسيك directement، انت تعرف هاد الامور تاع l'informatique و les portables وكاع، لو كان زعما التليفون هذا تاعي اللي راهو ما حبش يمشي، لو كان نحيو الداخل ال formater، نحي كلشي les beaux gosses كاع في تليفوني نتايا مراد عمر، est-ce que لو كان formater يولي réseau كي تروحو نتوما. اسمع لي مليح وفهم الدرس، مادام كاين الكورونا ما كانش ال réseau. انت دوك يروح لك ال réseau باش تعاود ت récupérer، شا دير؟ دير mode avion، وباش دير mode avion ما كانش طيارات، ما كانش المطارات، ما كان والو. صاي فهمت دروك ولا نعاود الدرس؟ شوف حبيبي، انت كي تبدا تخلط هكذا وتجلط، على بالك مخي يحب ينخلع après يندهش، يندهش كما تقول انت، يندهش يندهش دش. ندهش المخ تاعي راح. انت حبيت نفورماتي portable فورمات لي مخ. صح التزهر من بعد. شوف هكذا. ما كان والو. وهكذا. ما كان والو. وهكذا. بابا انا نعسك نروح نرقد. الو الو، مازلتو عايشين ولا؟ الو الو، والو والو ال réseau.